السلام عليكم مشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيانه؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. اليوم جيت نتقاسم معكم واحد الوصفه طبيعيه 100% للسعال الحاد او الكحبه والزكام ونزلة البرد وتنقية الصدر من البلغم ان شاء الله. تابعوا الفيديو ان شاء الله حتى الاخير، وما تنساوش تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. ومرحبا بالاخوات اللي انضموا للقناه، وشكرا على تعاليقكم الزوينه، وبالتوفيق للجميع. وبسم الله نبداو في الوصفه ديالنا اللي كما قلت لكم وصفه امنه، وصفه غزاله، وصفه مجربه. هاد الوصفه هذه ان شاء الله ما خاصهاش تبقى تخطاكم من الدار لوليداتكم لعائلتكم. هاد الوصفه ما نحتاجش نشكرها لكم اكثر، لحقاش انا مجرباها، اللي وصفه فعاله وزوينه للصدر، نقيه الصدر، للسعال، للرواح اللي هو الزكام. هاد الوصفه فعاله وامنه باذن الله تعالى. بسم الله نبداو في الوصفه ديالنا. عندنا في الوصفه نص كيلو ديال الشريحه اللي هو الكرموس، هو هذا اللي كتشوفوا على الصوره راني غسلته، هو هذا ان شاء الله. عندنا واحد جوج ريوس تاع الثومه، جوج ريوس تاع الثومه حمراء، وعندنا جوج معالق كبار ديال الزعتر، وعندنا معلقه كبيره ديال فليو. هاد الوصفه هذه يا خوتي راه كما قلت لكم راها فعاله وزوينه وعن تجربه. وهاد الوصفه هذه كنصح بها الناس كاملين، ما عدا الناس اللي عندهم طونسيو كيطلع لهم، اللي عندهم طونسيو كيطلع اللي هو الضغط المرتفع، ما يستعملوش هاد الوصفه، يستغناو عليها، لحقاش فيها الثومه راه معروف عليها انها كتطلع الطونسيو. دابا ان شاء الله غادي نقي الثومه ديالي وغادي نضيفها للكرموس اللي هو الشريحه او التين المجفف، وغادي نردوه يفور ان شاء الله، غادي نبخروه. كما معروف على الثومه راه عندها بزاف ديال الفوائد وفيها بزاف ديال الفيتامينات، بالخصوص الثومه الحمراء راه غزاله تبارك الله. وعندنا دوك القشور اللي حيدنا من الثومه بلا ما نلوحوهم، راه عندهم بزاف ديال الاستعمالات. ان شاء الله في وصفات قادمه غادي نوجدها معكم بعده وصفات ان شاء الله، هاد القشور بلا ما تلوحوهم. دابا ان شاء الله بسم الله غادي نطحنوا الزعتر. قبل ما نطحنوه نحيدو منه دوك العويدات ونقيوه مزيان، تيكونوا فيه واحد العويدات نحيدوهم ونطحنوه هو وديك المعلقه ديال الفليو ان شاء الله، ونطحنوا المكونات مزيان. نجيبوا الخلاط ديالنا ونبداو نطحنوا ان شاء الله. وهاد الوصفه راها مزيانه حتى الناس اللي عندهم الحساسيه ديال الانف والحنجره، مزيانه للدراري الصغار من 4 سنين للفوق. عطيوها لوليداتكم في هذا البرد، راه زوينه. من بعد ما طحنا دوك المكونات، هانتوما كما كتشوفوا راه طحنتهم مزيان. هيا طحناها ما شاء الله، كيجي ريحته غزاله، الزعتر وفليو كيتواتاو، كيعطي واحد الريحه ما شاء الله. راه مفيد للصحه، وكما كتعرفوا على الزعتر راه تيقوي المناعه. ودابا هي الشريحه ديالنا هي فارت، والثومه حتى هي تفورات. هانتوما دابا هي الشريحه هي طابت مزيان.
دابا ندوزو ان شاء الله نقطعوها ونديروها نطحنوها ان شاء الله. نحيدو داك الرويس ضروري. نقطعوها قطع صغيره. اللي ما عندهاش الكاس تاع طحانه تقدر تطحنها غير في الماكينه اليدويه، طحانه ديال المطيشه، حتى هي كطحنها مزيان. صافي نستمر نقطع هاد الشريحه ديالي كامله ونطحنها ان شاء الله. هاي قطعتها قطع صغيره. طحن غير شويه بشويه باش تطحن لينا. ها هي طحناها تبارك الله، هي كتجي زوينه. كما قلت لكم الثومه راه خلاص، راه هذيك الزعتر فليو راه ما كيخليش ريحه الثومه تبان نهائيا في الشريحه ديالنا. راه عندها طعم زوين، عندها مذاق زوين. مني كتخلطوا هاد المكونات ما كتبقاش تبان ريحه الثومه او الثومه ولا تخافوا منها. راها وصفه رائعه. صافي دابا غنخلط المكونات كاملين، واللي بغى يزيد شويه زيت العود او زيت الزيتون على هاد الوصفه يضيفه، حتى هو كيجي معتبر في هاد الوصفه هذه. انا ما توفرش عندي ما ضفتوش. وداوموا على هاد الوصفه هذه لمده شهر وتفكروني راها غزاله ما شاء الله. راها كتنقي كما قلت لكم الصدر مزيان، الكحبه، السعال، الزكام، الناس اللي عندهم الحساسيه، الانف والحنجره. راها غزاله هاد الوصفه هذه عن تجربه. صافي نكونوا موجدين واحد القريعه معقمينها، ونخويو هاد الخليط كامل في واحد القرعه ونديروه في الثلاجه. وكل صباح على الريق ان شاء الله. هي هذه الوصفه ديالنا من بعد ما وجدت درتها في القريعه. كما قلت لكم كل صباح ناخذ معلقه صغيره على الريق قبل ما نفطروا. قبل الفطور ناخذ معلقه صغيره يوميا. راه صحيه هذه الوصفه هذه خوتي، غير جربوها وتفكروني. هاي زوينه، هاي كما كتشوفوا في الصوره. كما قلت لكم بغيتوا تضيفوا عليها زيت الزيتون ضيفوه. ونتمنى تعجبكم الوصفه ديال اليوم ونتمنى تفرحوني ان شاء الله بتعاليقكم الزوينه وباشتراكاتكم. ومرحبا بكم في قناتكم، ونتمنى لكم التوفيق جميعا وبالشفاء لجميع المرضى ان شاء الله. وبسلام عليكم الى فيديو قادم ان شاء الله الرحمن الرحيم.